نصور شنو غير فيديو؟ ايه. الو سلام عليكم. معود. اسمع التحشيش يا معود. راح بالامك وزر. يلا يلا. الو سلام عليكم. الله يساعدك عم ابو رزاق، شلون اخوي البقاء بحياتك؟ عندك مبارك، يومك سعيد، كل عام وانت بخير. لا شو كنا نعترف هذا الحمد لله شكرا. طبعا البضاعة وصلت، احنا البيتنجان صدرناه الموز خالص عبينا وقلنا وزعنا على المناطق النامية. معقول المرحوم توفى؟ ايش وقت شو محدث عليه ال40 ايش وقت؟ بعد سنة ايش عجب شو مستعجلين؟ ها على مود اللطيفيه، قال لك دزنا لكم مارية وياها شامية، قالت لنا هاي شو طلعت على الناصريه. اي والله اقول لك القضية الفلسطينية ما راح تنحل، هسه خابرني اوباما يدور على خارطة الطريق والخارطه عندي. بس اكمل البيت ارجع عليه، رحمه الوالد قال لي صدق كذي ما صايرة قبل خطيب رقبتك ايش تحتاج بعد يمني. اذا انا بخدمتك رحمه الله حضروا لي غدا الله عليك ما اجي اليوم. اي والله اقول لك المسالة مسالة مبدا، هسه انت ليش هيك؟ صير هيك. لا بالعكس والله العظيم بالله الكريم الله شاهد ورقيب بسم الله الرحمن الرحيم. ما بعد هنا رندن اذا طهران بصوت الشباب دار السلام وذكر محمد صبري. اي اكو ضربات قوية عنيفة صارت يمنا فاتحة كلش قوية في بيت لحم في بيت عظم في بيت شحم ما بنسر بيت شريف هنالك اسلوب جيد. لا بالعكس والله العظيم بالله الكريم هسه ليش اقول لك في يوم من الايام قبل سنة من السنين قبل شهر من الاشهر قبل 33 كذا من ربع الحاجة ابو ناصر كبر فضيحة المشير عمرو اللبان رادم تكار رحمه الصبري تحياتي كلها للاهل رحمه الله على ايش بهمك؟ صارت جلطة الحمد لله وشكر الى الحمد عمي هاي رازله فرحه والله العظيم شوف راح نسوي العزيمة اي بس باك علي علورك رحمه الوالدين ايش بيك خلاص صاحبك يلا يلا اجيكم اليوم اجيب القران خلينا نقرا لها العديله يلا ما يخالف يلا ادعي لها ادعي لها رحمه الوالدين يلا خلي الله يسهل لي يلا خدمتك انت منو؟ يا العفو عني الرقم غلط يلا يلا اخوي العفو العفو انا اسف والله اعتذر.